جدو هو رسول الله. واش كتضحك علينا ولا شنو؟ جدك انت هو رسول الله؟ والله ما كتشي الحساد. انا واش كتضحك علينا ولا كتكذب علينا ولا كتستغفلنا ولا كتستغبانا؟ كيفاش جدك رسول الله؟ وليتي شيعي ولا شنو؟ وليتي من الشيعه؟ اهل البيت نتايا؟ اسير سير اتقى الله وراجع راسك. واش انت العام كامل وانت congé، العام كامل وانت مسافر، العام كامل وال déplacement خدامين، العام كامل وانت برا البلاد، العام كامل وانت غير كتفرج وكتضحك علينا بهدوء. غادي انت لفرنسا كتفرق الماء على الفرنساويين، الماء المعدني. هنا عندك الاف الدواوير ما عندهمش جغمه ديال الماء. اجي طلع على الوضعيه الاقتصاديه كي دايره ديال المواطن. شوف المواطن واش حيلته يشوف المدرسه ولا يشوف العيد الكبير ولا يشوف رمضان اللي خرج ولا غيشوف هذه المصيبه اللي كدير لها في مصيبه في مصيبتين في مصيبه، ثلاثه المصيبات في اربعه المصيبات في خمسه المصيبات. يا المصيبه، تقول لي انت جدك رسول الله؟ دابا انت وليتي هو خليفه الله في ارضه. شكون انت تخلف ربي؟ شكون انت تخلف ربي؟ باش تخلف ربي بالرويس رويس 700 مليون في النهار؟ تخلف ربي تمشي لعند الفرنساويين كتدور عندهم؟ هذه هي خلافة الله؟ هذه هي إمارة المؤمنين؟ شوف، انا نقول لك، لا كانوا المؤمنين اللي انت الامير ديالهم بحال هكاك، با bye bye الايمان. ما قال لك امير المؤمنين. اللهم كثير حساد. علاش يحسدونا؟ علاش يحسدونا؟ ها يحسدونا على الذل اللي فيه ولا يحسدونا على العبوديه ولا يحسدونا على الحزقه والفقر والمرض؟ عباد الله كيموتوا في السبيطارات فوق الارض، العيالات كيولدوا حدا الطواليطات. هذه هي اللهم كثير حسادنا. كثير حسادنا باش TGV خن العكار فوق الخنونه، البلايص ديال المواخير فين كاينه القواده وغيرها. شنو عندك؟ اكبر مدينه سياحيه جنسيه في العالم مراكش، من بعد بانكوك، ولا يمكن غادي تفوز بانكوك. اللي بغيتي، كل اللي بغيتي، زيد على اكادير. زيد تقول لنا اماره المؤمنين. اللهم كثر حسادنا. جدي المصطفى، ايه على جدك المصطفى، جد المصطفى.